بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. اليوم وصلنا للبروميير برانسيب دو لا تيرموديناميك. غنشوفوا اليوم البروميير برانسيب دو لا تيرموديناميك واش كيقول لنا. المهم بالنسبه للبروميير برانسيب دو لا تيرموديناميك كيقول لك شي لون اخر، كيقول لك بلي الفارياسيون ديال لينيرجي انترن دي دو يو كتساوي لينا دي ديال كيو بلس دي دبليو، بحيث انه شنو، بحيث ان هاد دبليو هو لو طرافاي اللي دوينا عليه في حصه مستقله ديالو، وبالنسبه لهاد كي راه هي لا شالور اللي حتى هي درنا على حصه خاصه بها. بالنسبه لاي راه هي لينيرجي انترن، الطاقه انترن، الطاقه الداخليه. صافي، اذا بالنسبه لاي هي لينيرجي انترن، بالنسبه لكي هي لا شالور، وبالنسبه لدبليو راه هو لو طرافاي. صافي، و كي بالجول، دبليو بالجول. اذا شنو لينيرجي انتيغ راه ضروري تكون بالجول، هي اصلا عباره عن طاقه انرجي، يعني راه هي بالجول. مزيان، اذا هذا هو البروميير برانسيب دو لا تيرموديناميك. وفي الحقيقه كاينه البرانسيب رقم 0 ديال التيرموديناميك. صافي، وبالحق شنو الفرق ما بين برانسيب وتيوريم؟ برانسيب يعني مبدا، صافي. تيوريم يعني مبرهنه، مبرهنه يعني تيوريم كتكون شي حاجه يعني عندها البرهان، بينما البرانسيب ما عندوش برهان رياضي ولا كذا. يعني هذا البرانسيب، هذا المبدا، يعني شي حاجه كتعاود يعني دائما. صافي، شي حاجه كتعاود، يعني بحال مثلا واحد النار دائما ماشي فيه الماء، دائما ماشي فيه الماء، دائما ماشي فيه الماء، وماشي بنفس السرعه. صافي، يعني شي حاجه دائما يعني كتوقع، دائما واقع. صافي، هذا هو البرانسيب، هو المبدا. اذا بالنسبه للبرانسيب رقم 0 ديال الثيرموديناميك، اش كيقول لك؟ كيقول لك مثلا الا جبتي واحد الكاس ديال الحليب مثلا، ولا ديال الماء، المهم فيه شي حاجه عنده واحد الطومبيراتور، صافي، بالدرجه. جبتي واحد الكاس اخر فيه يعني واحد الطومبيراتور فيه واحد الدرجه، جبتي واحد الكاس، شنو درتي؟ خويتي هذا الكاس هذا وهذا الكاس هذا، فشنو غادي يوقع في الاخر؟ غتولي عندنا واحد الدرجه جديده، صافي، واحد التيتا دو بري. يعني هذا كانت عنده واحد الدرجه وهذا كانت عنده واحد الدرجه، كبيناهم بجوج بقاو ماشيين حتى داروا التوازن، وخرجت لينا واحد الدرجه مئويه جديده. يعني هذا البرانسيب زيرو راه شي حاجه اللي باسله بزاف. علاش؟ مثلا كبيتي القهوه والحليب، حليب بارد القهوه سخونه، في الاخر غادي يعطيوك واحد يعني ما بارد ما سخون، يعني شويه شويه ديال التسخونيه. هذا هو البرانسيب رقم 0 ديال الثيرموديناميك. اذا بالنسبه لهذا البروميير برانسيب ديال الثيرموديناميك، دي او كتساوي لنا دي كيو بلس دي ديال دبليو. الا بغينا دلتا او، فشنو هي دلتا او؟ هي لانتيغرال ديال دي او، يعني هي لانتيغرال ديال دي كيو بلس لانتيغرال ديال، حيت لانتيغرال كيتفرق، ديال دي دبليو. شنو هو لانتيغرال دي دبليو؟ يعني ديال الشغل، راه هو الشغل الكلي. اذا دلتا او شنو هي؟ لانتيغرال دي كيو راه هي كيو، والانتيغرال ديال يمكن كان الشغل كنقول ليه اوميغا، المهم انا نبقى نقول انا اوميغا، راه هو يعني لانتيغرال ديال دي اوميغا راه هي اوميغا. اذا هذا هو البروميير برانسيب. هذه بالنسبه للفارياسيون. وهذه الا بغينا لينيرجي انتيغ الكليه، هاد دي او هذه شنو هي دي او؟ راه هي او فينال. مثلا ترانسفورماسيون ماشي من واحد الحاله واحد لجوج، راه هي او جوج ناقص او واحد. صافي، لينيرجي انترن ديال الحاله الاولى ناقص لينيرجي انترن ديال الحاله الثانيه. صافي، مزيان. اذا بالنسبه لدي او شنو هي كي بلس اوميغا. دابا نشوفوا بالنسبه لينيرجي انترن اللي خصك تعرف عليه، هو انه واحد الفونكسيون ديتا. مزيان، يعني نو ديبون دو شومان سويفي، راه متعلقش بالمسار، صافي، بالمسار المتبع. اذا بالنسبه لاي اي فونكسيون، فونكسيون ديتا، راه واحد الفونكسيون ديتا، راه داله ديال الحاله. يعني شنو كنعنيو بان هاد او، هاد او اللي هي لينيرجي انتيغ، راه هي ايتان فونكسيون ديتا. يعني هاد لينيرجي انترن او مالا نو ديبون با دو شومان سويفي، راه متعلقاش بالمسار شومان سويفي، يعني متعلقاش بالمسار المتبع. صافي، يعني راه هي ايتان فونكسيون ديتا، هي فونكسيون ديتا، اذا راه هي متعلقاش بالمسار، اذا هي راه هي فونكسيون
ديتا. مزيان. اذا بالنسبه لي انا هنا الا كان عندي مثلا، تخيل معايا الا كان عندي، حيت عندنا مجموعه ديال لي ترانسفورماسيون، واحد الترانسفورماسيون مثلا اللي هو ايزوبار، باش نخرجوا د لينيرجي انتر في الحالات ديال لي ترانسفورماسيون بارتيكولير. يعني الا كان عندي واحد الترانسفورماسيون ايزوبار، يعني بي كتساوي لينا كونستون. مزيان. الا كان عندي واحد الترانسفورماسيون ايزوبار يعني بي كونستون، زائد هنايا ريفيرسيبل. فاش كتفيدني هاد ريفيرسيبل؟ ان بي كتساوي لينا بي اكستيريور. صافي. يعني واحد ترانسفورماسيون ايزوبار وريفيرسيبل، يعني ان بي كتساوي لينا بي اكستيريور. يعني بالنسبه لدي اوميغا اش كنعرفوا على هاد دي اوميغا، راه بالنسبه لداك الحصه ديال الشغل ديال الترافاي، اللي خرجت لينا هي ناقص بي فوا دي في. الا بغينا هنايا الشغل الكلي شنو كنديروا؟ لانتيغرال. يعني هنايا ايزوبار يعني بي كونستون يعني ناقص بي، غيبقى لانتيغرال دي في راه هي ديلتا في. اذا هذا هو الشغل. بالنسبه لواحد الترانسفورماسيون ايزوبار شنو كنا لقينا؟ كي يعني الا بغينا دي كيو، حيت حنا كنا لقينا حتى دي كيو. شنو لقينا دي كيو؟ دي كيو لقيناها هي سي بي فوا دلتا تي، ياك؟ يعني الا بغينا كيو شنو درنا؟ لانتيغرال سي بي كونستون كتخرج، لانتيغرال ديال دلتا تي هي ديال دي تي راه هي دلتا تي. مزيان. اذا بالنسبه ليا هنايا واحد ترانسفورماسيون ايزوبار، فشنو غتكون هاد دلتا او، التغير ديال لينيرجي انترن اش كيساوي لينا؟ راه هو هاد كيو. شنو هي كيو؟ هي سي بي دلتا تي زائد شنو؟ ترافاي. شنو هو ناقص بي فوا دلتا في. صافي. مثلا دلتا او يعني عندي جوج، يعني عندي واحد الحاله نهائيه والحاله بدئيه. يعني تكون هنا سي بي، يعني تكون هنا تي فينال موان تي انيسيال، تعوض، وهنا ناقص بي عاوتاني هنا في فينال موان في انيسيال، وانت خرجت لي لينيرجي انتر. صافي التغير ديالها. اذا هذه بالنسبه للحاله ديال واحد الترانسفورماسيون كي داير ايزوبار وريفيرسيبل. بالنسبه للترانسفورماسيون الثاني اللي ممكن دير هو واحد الترانسفورماسيون ايزوكور. صافي. هنايا شي ستيلو كيكتب يعني واحد الترانسفورماسيون ايزو كور. اش كنعني واحد الترانسفورماسيون ايزو كور؟ يعني بي في بوان ايت ايكال كونستون، وزيد عليها ريفيرسيبل يعني بي كتساوي بي اكستيريور. يعني الا بغينا هنايا بالنسبه لدي اوميغا، شنو هو دي اوميغا؟ هو موان بي فوا دي في. قلنا في كونستون يعني التغير شحال كيساوي؟ زيرو، يعني هادي زيرو. مزيان. يعني هنايا الا بغينا اوميغا شحال يساوي ليه؟ هو زيرو جول، حيت هنايا هاد التغير هذا دي اوميغا راه كيساوي زيرو. علاش؟ حيت ناقص بي في زيرو راه هي زيرو. الى الانتيغرال ديال زيرو داك كونستون، ولكن داك كونستون كنعتبروها زيرو، المهم كيساوي لينا الشغل كيساوي لنا زيرو. في الحاله ديال في كتساوي كونستون، حيت في زيرو غتكون يعني كونستون. مزيان. اذا كيساوي لينا زيرو. الا بغينا بالنسبه للدي كي شنو كنا لقينا؟ الدي كي حيت هادشي راه شفناه من قبل، دابا غير كنعوض. الدي كي شنو كنا لقينا في واحد الترانسفورماسيون ايزوكور؟ راه هو سي في دي تي. الا درتي لانتيغرال يعني كي، يعني لانتيغرال ديال سي في تخرج سي في، لانتيغرال دي تي هو دلتا تي. اذا الا بغينا دلتا او التغير ديال لينيرجي انترن شحال يساوي ليه؟ هو لو ترافاي شحال هو زيرو زائد كي. كي شنو هي سي في و دلتا تي. اذا هادي هي لينيرجي انترن بالنسبه لواحد الترانسفورماسيون ايزوكور. مزيان. بالنسبه لواحد الترانسفورماسيون ايزوتيرم مثلا، ترانسفورماسيون ايزوتيرم خصك ترجع معايا، حيت انا هادشي درتو من قبل. انا كنعطيك ليكسبرسيون في مره ايزوتيرم يعني تي كونستون. صافي. زائد هنايا كنخدمو زائد، كنخدمو على اش؟ على واحد الغاز بارفي. انا خصك تعقل معايا على شنو خرجنا داك الشغل. الا عقلتي معايا الشغل شنو خرج لنا في واحد الترانسفورماسيون ايزوتيرم؟ خرج لنا هو ان ار تي الان ديال في انيسيال على في فينال. وبالنسبه لكي شنو خرجت لنا؟ راه هي ان ار تي الان ديال اش؟ ديال في فينال على في انيسيال. رجع الحصص هادو راه خرجوا لينا بجوج. صافي. في الحصه ديال الشغل خرجنا هادي، وفي الحصه ديال لا شالو خرجنا هادي. اذا بالنسبه لدلتا او شنو هي؟ راه هي اوميغا بلس كي. يعني دلتا او شنو هي؟ هي هاد ان ار تي، ياك؟ اوميغا هي ان ار تي ال ان ديال في انيسيال على في فينال بلس شنو؟
كي. شنو هي كي؟ هي ان ار تي الالان ديال ديال في فينال على في انيسيال. واحد العلاقه ديال الالان غتكونوا عارفينها نتوما، هي الالان ديال ا على ب كيساوي لنا ناقص الالان ديال تبع على ا. اللي راه معروفه الالان ديال ا على ب هي ناقص الالان ديال تبع على. اذا غنطبقوا هنا دلتا يو اش غتساوي ليا ان ار تي الالان ديال في انيسيال على في فينال. وبالنسبه لهنايا هاد الالان في فينال على في انيسيال غادي تقلب، غتولي يعني ناقص غتخرج ان ار تي، وهنا تولي الالان يعني هنا كانت في فينال على في انيسيال خرجنا ناقص يعني تولي في انيسيال على في فينال. لاحظ معايا هادي وهادي راه كيتساواو، يعني هادي ناقص نفسها شحال راه هي زيرو، يعني دلتا يو شحال كتساوي لنا زيرو جول. اذا في واحد الترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني ديال واحد الغاز بارفي شنو كنلقاو دلتا يو يعني لينيرجي انترن شحال كتساوي زيرو جول. مزيان. بقى لينا يعني اخر ترانسفورماسيون بارتيكولير اللي هو ترانسفورماسيون ادياباتيك. يعني ادياباتيك ملي كتكون كيو كتساوي زيرو ادياباتيك. ترانسفورماسيون ادياباتيك دي كيو راه كتساوي زيرو. دابا حنا اصلا كندويو على كيو يعني كيو توتال صافي ديال ديك الترانسفورماسيون، يعني هنايا تكون هي كيو دلتا كيو تكون هي كيو، يعني بالنسبه دلتا كيو تكون هي كيو، وبالنسبه لدلتا يو شحال تساوي لينا راه هي الشغل. علاش؟ حيت الشغل زائد كيو، وكيو قلنا هي زيرو، يعني دلتا يو راه هي تكون هي لو طرافاي. لو طرافاي صراحه ما عقلتش عليه شنو كنا حطيناه، مي ما ترجع ترانسفورماسيون ادياباتيك كتلقى لو طرافاي. رجعت شفت الفيديو اللي كنا حطيناه باش نشوف هذا شحال كنا حطيناها. دلتا اي كتساوي لنا هي الشغل اللي كنا حطيناه هي ان يعني نومبر ديال المول ولا الكوانتيتي دو ماتيير فوا سي في اللي هي الكاباسيتي تيرميك ولا الكاباسيتي كالوريفيك فاش في دلتا تي. قال لي حتى هي بالنسبه لواحد الترانسفورماسيون ادياباتيك. تخيل معايا مثلا فين هي الورقه اللي تسالات، نجيب ورقه هنايا. تخيل معايا مثلا دابا شفنا ديك الترانسفورماسيون بارتيكولير يعني شحال كتكون كتساوي فيهم. دابا نشوفوا ملي كيكون عندنا مثلا واحد المخطط ديال تكلابيرون، يعني في واحد الترانسفورماسيون كيداير سيكليك صافي، يعني كيكون كيدير واحد الحلقه كيبدا من واحد ليطا وكيرجع ليها. اذا بالنسبه لهنا عندي بي وهنا عندي في، يعني هذا هو المخطط ديال تكلابيرون صافي. اذا بالنسبه لهنا مثلا هذه واحد ليطا ا، هذه واحد ليطا ب، هذه واحد ليطا سي صافي مزيان. اذا مثلا حنا عندنا واحد ترانسفورماسيون سيكليك صافي كيدير واحد الحلقه، مثلا بدا من ليطا ا مشى لبي ياك، من بعد داز على سي، ومن بعد عاوتاني رجع ليطا ا. مزيان. المهم كان مثلا الماء كان في واحد الحاله مثلا كان سائل، يعني جا البرد تجمد صافي، جات الشتا يعني ولا جات عاوتاني الحراره تبخر، عاوتاني طاحت الشتا ورجع الماء. مزيان. يعني دار حلقه. فهنا شنو كيكون دلتا يو ديال لينيرجي انترن كتكون زيرو، عقل عليها. يعني هذه هي دلتا يو ديال واحد السيكل. دائما دلتا يو التغير ديال لينيرجي انترن في واحد السيكل شحال كيساوي زيرو جول، عقال عليها مزيان صافي. اذا دلتا يو في واحد السيكل كيساوي زيرو. علاش؟ هنا غادي تسول علاش. مزيان. لاحظ معايا شنو قلنا بلي هاد دلتا يو نو ديبون دو شومان سويفي ياك، كتعلقش بالحاله النهائيه. قلنا بلي دلتا يو هي يو فينال موان يو انيسيال ياك. غنبقاو ماشيين غنمشيو من هنا حتى لهنا، من بعد من هنا حتى لهنا، ومن بعد من هنا حتى لهنا ياك. غنبقاو ماشيين يعني في واحد الحلقه. شنو هي يو فينال؟ شنو هي اخر حاله كنوصل ليها؟ هي ا. وشنو هي اول حاله يعني كنبدا منها؟ هي ا. يعني لينيرجي انترن ديال ا ناقص لينيرجي انترن ديال الحاله ا شحال كتساوي زيرو، يعني دلتا يو كتساوي زيرو جول ديال واحد السيكل صافي.
اذا هذا بالنسبه للبروميير برينسيپ دو لا ثيرموديناميك. مزيان، بالنسبه للبروميير برينسيپ دو لا ثيرموديناميك. وشنو بالنسبه للحاله ديال لي ترانسفورماسيون بارتيكولي و ترانسفورماسيون سيكليك. وحنا اصلا قلنا بلي هاد لينيرجي انترن نو ديبون دو شومان سويفي، ما كتعلقش بالمسار، كتبقى هي صافي، يعني واخا يختلف المسار، ولكن حنا كنبداو من واحد النقطه وكنساليو فيها. يعني يو ديال الحاله ا ناقص يو ديال الحاله ا راه كتساوي زيرو. دابا ندوزو بالنسبه للونطالبي. خصنا نعرفو شنو هي لونطالبي. لونطالبي ما هي الا فونكسيون ديتا. اذا لونطالبي اللي كنرمزو ليها ب اش شنو كتساوي ليا؟ هي لينيرجي انترن بلس بي فوا في. هذه هي لونطالبي صافي. لونطالبي هي واحد الفونكسيون. مزيان، اش كتساوي ليا اي بلس بي في. حنا راه بالضروره ما كنخدموش بها كما هي. المهم هنايا اش راه هي واحد الفونكسيون ديتا، يعني اش راه نو ديبون با دو شومان، متعلقاش بالمسار سويفي. الوغ h est un fonction d'état. هي fonction d'état. مزيان. هنا بالنسبه ل h هي دابا حنا خصنا دي اش. دي اش شنو هي؟ دي اش يعني غتكون دي هنا فتح القوس ديال يو بلس بي في. هنا يتفرق هاد الاشتقاق، يعني دي اش اش اللي كتساوي لي هي دي يو بلس دي بي فوا في. هنا عندي جوج ديال لي فونكسيون بي و في، يعني دي اش تساوي لي هي دي يو الاشتقاق ديال جوج ديال لي فونكسيون. شنو هو؟ الفونكسيون الاولى في الاشتقاق الفونكسيون الثانيه بلس الفونكسيون الثانيه اللي هي في في الاشتقاق الفونكسيون الاولى اللي هي بي. مزيان، شنو هي يو؟ دي ديال يو يعني دي اش. شنو هي دي ديال يو؟ هي دي كيو بلس دي دبليو ديال الشغل ولا دي اوميغا. هنا بلس بي دي في بلس في دي بي. مزيان، اذا بالنسبه لدي اش كتساوي لي دي ديال كيو، وبالنسبه لدي ديال اوميغا شنو هو الشغل؟ شنو هو ليكسبرسيون ديال الشغل؟ يعني الفارياسيون ديال لو طرافاي هو موان بي اكستيريور ياك فوا دي في. يعني هادشي اللي خرجناه في ديك الحلقه ديال لو طرافاي بلس هنا بي دي في بلس في فوا دي بي ياك. اذا دابا هنايا غادي نكملو في هاد الورقه مثلا ديد اش اش كتساوي لي؟ هي ديد كيو. انا نعاود نكتبها هنا باش نحيد داك الورقه. موان بي اكستيريور دي في بلس بي فوا دي في بلس في فوا دي بي. مزيان. ايوا دابا تخيل معايا الا كان عندك واحد ترانسفورماسيون كي داير ريفيرسيبل. ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. اش كيفيدني ترانسفورماسيون ريفيرسيبل؟ بي اكستيريور كتكون كتساوي هي بي. مزيان، اذا بي اكستيريور اش اللي كتساوي هي بي، يعني دي اش اش اللي كتساوي لي دي كيو. هنا موان بي اكستيريور يعني موان بي فوا دي في بلس بي فوا دي في بلس في فوا دي بي. موان بي فوا دي في بلس بي فوا دي في مشات. اذا بالنسبه لدي اش كتبقى ليا هي دي كيو هنا بلس في فوا دي بي. اذا هذه هي دي اش صافي. هذا هو الفارياسيون ديالاش الفارياسيون ديال لونطالبي صافي. اذا الفارياسيون ديال لونطالبي شحال كيساوي لنا هو دي كيو بلس في فوا دي بي. مزيان، تخيل معايا فواحد الترانسفورماسيون مثلا ايزوكور. الا كانت في اي تيغال كونستون. بالنسبه للترانسفورماسيون ايزوكور شحال تكون عندي دي ديال اش؟ هو شنو هي دي كيو في واحد ترانسفورماسيون ايزوكور؟ يعني دي كيو في راه هي سي في فوا دلتا تي، وهنا بلس في فوا دي بي. مزيان، يعني الا بغيت دابا هنا اش، هنا راه قلنا بلي في كونستون، يعني الا بغيت اش شتكون هي لانتيغرال ديال هادي زائد لانتيغرال ديال هادي. هنا لانتيغرال ديال هاد سي في يعني لانتيغرال ديال سي في فوا دلتا تي بلس لانتيغرال ديال في فوا دي بي. يعني بالنسبه لاش هنايا شتكون كتساوي ليا سي في لانتيغرال ديال دلتا تي ديال دي تي. شنو لانتيغرال دي تي؟ هو دلتا تي بلس في كونستون تخرج من لانتيغرال ديال دي بي راه هو دلتا بي.
اذا بالنسبه لهذه هي لونطالبي في الحاله ديال واحد الترانسفورماسيون ايزوكور. الا كان عندي واحد الترانسفورماسيون ايزوبار وغيفيرسيبل، حنا راه دوينا على ريفيرسيبل، بي كتساوي لنا بي اكستيريور، يعني بي كتساوي كونستون ياك. الا كانت بي كتساوي كونستون، لاحظ معايا بلي دي اش غتولي كتساوي ليا اللي هي دي كيو ا بي، يعني بي كونستون، وهنا بلس في فوا دي بي. مزيان، لاحظ معايا بلي بي كونستون يعني التغير الفارياسيون ديال بي كيساوي زيرو، يعني دي اش شنو هي دي كيو ا بي كونستون، وهنا بلس زيرو راه بلاش ما نكتبو دي كيو ا بي كونستون شنو هي سي بي فوا دي تي. الا بغيت دابا هنا اش شنو غتكون هي لانتيغرال ديال سي بي فوا دي تي، يعني شنو هي اش يعني انا نرجع لواحد الملاحظه هنا من وصلنا لهنا، نرجعوا لواحد الحاجه. مزيان، اذا شنو هي هاد اش هادي لانتيغرال، يعني هنا تكون سي بي، ولانتيغرال ديال تي هو دلتا تي، يعني اش غتولي كتساوي ليا هي سي بي فوا دلتا تي. انا نكتبو دي اش. مزيان، نكتبو حتى هنا دلتا اش احسن، نكتبو دلتا اش حيت كنحسبو لانتيغرال، يعني هنا دلتا اش يعني كنحسبو لانتيغرال. مزيان، هادي بالنسبه لونطالبي. لاحظ معايا هنا شنو خرجت لينا هنا الفوق، لاحظ معايا دي اش شنو كتساوي سي بي بلس سي بي فوا دي تي. الا يعني من هنا الا بغيت سي بي شنو هي دي اش على دي تي، وشنو اللي هو كونستون ا بي ايتيغال ا كونستون. صافي، اذا هذا هو السي بي، حيت حنا من قبل شنو كنا لقينا السي بي من شفنا لا شالور، لقيناها هي دي كيو. صافي، دي كيو على دي تي شنو البريسيون ايتيغال ا كونستون، وهادي ليكسبرسيون اخر هي دي اش على دي تي البريسيون ايتيغال ا كونستون. اذا من بعد ما شفنا يعني الحالات ديال لونطالبي، ممكن دابا ندوزو لي لوا دو جول. شوفوا نتوما في هاد الحصه يعني شحال 22 يعني مع ونص نكونوا ساليناها. المهم لي لوا دو جول، نشوفوا هاد لوا دو جول كيقولوا لنا اللي هما متعلقين اساسا بالغاز بارفي. اذا بالنسبه لهنا لوا دو جول كاينه جوج ديال القوانين، واللي متعلقين باش اساسا هاد لي لوا دو جول باش متعلقين بالغاز بارفي. يعني عندنا العلاقه بي في كتساوي ان ار تي. مزيان، هاد لي لوا دو جول شنو كاين القانون الاول، يعني بروميير لوا دو جول. اش تيقول لنا هاد البروميير لوا دو جول هو هذا، كيقول لك باللي لينيرجي انتر، كتبوا بشي لون باين، لينيرجي interne U dans gaz parfait راه متعلقة إلا بتمبيراتور. دون gaz parfait ne dépend que de la température. يعني متعلقة إلا بتي. هاد البروميير لوا دو جوج تيقول لك لينيرجي انترن U دون غاز بارفي نو ديبون كو دو لا تمبيراتور، ما كتعلق الا بالتمبيراتور. صافي مزيان. اذا حنا خصنا نبرهنوها. شنو كنعرفوا حنايا؟ كنعرفوا باللي دي او، اذا هذا هو البروميير لوا. حنا دابا غير غادي نبرهنو انه صحيح. صافي، يعني البرهانه ديالو شنو كنعرفوا لينيرجي انتر، الفارياسيون ديال لينيرجي انتر شنو هي دي كيو بلس دي اوميغا. مزيان، اذا دي اش كتساوي ليا دي كيو، يعني دي كيو في الحاله ديال الوحدانيه عامه دي كيو راه تبقى هي شنو كنا لقينا دي كيو، يعني بدلاله دي يعني نخدموا اما السي في ولا السي بي. مثلا نخدموا حنايا سي في، نخدم سي في ولا نخدم سي دي. الا خدمت هنايا حيت ناقص بي فوا دي في بلس بي فوا دي في، هي صراحه اللي خدمت هي هذيك، ولكن المهم نخدم انايا يعني سي في نخدم بفي مثلا سي في فوا دي تي بلس ال فوا دي في، ياك هذه هي دي كيو.
هي واحد ديفيرونسيال توتال. حنا شفنا هاد اكسبرسيون في الحصه ديال لاشالو. مزيان. اذا بالنسبه لي انا غنجي نعوضها، يعني هي سي في دي تي بلس ال فوا دي في، وهنا موان بي اكستيريور ياك فوا دي في. اذا حنايا بالنسبه للغاز بارفي شنو كنا لقينا ال هي بي. عقل عليا بالنسبه للغاز بارفي راه غادي برهناها بالنسبه لاشالو. غير رجع للحصه ديال لاشالو غتلقى انا برهنا هادي فهادوك لي كوفيسيون كالوريميتريك، يعني ال برهناها هي بي و اش بيناها هي موان في. مزيان. اذا بالنسبه للدي دو هنايا الا استعملنا واحد ترانسفورماسيون ريفيرسيبل، يعني بي اكستيريور كتساوي بي، يعني هنا تولي لي سي في بلس تي تي، وهنا بلس شنو هي ال هي بي فوا دي في، وهنا موان بي اكستيريور يعني ترانسفورماسيون ريفيرسيبل يعني موان بي فوا دي في. هادي ما هادي مشات، شنو بقات ليا تي دو اللي هي التغير ديال الانرجي انترن شنو هو سي في فوا دي تي. الا درت لانتيغرال هنايا غنلقى دلتا او اللي هي لانتيغرال دي او، يعني هي سي في لانتيغرال ديال دي تي هي دلتا تي. ولاحظ معايا بلي لقيت لينيرجي انترن اون فونكسيون ديال التمبيراتور فقط فواحد الغاز بارفي، حيت هادي كتحقق فوقاش في الغاز بارفي ان ال كتساوي لنا رجع الحلقه ديال ديال لا شالو صافي ديال الكوانتيتي دو شالو. اذا بالنسبه لهذا البروميير لوا دو جور نجيب ورقه جديده ندوي على الدوزيام لوا. دوزيام لوا هادو قوانين دو جور حتى هو كيدوي على الغاز بارفي، ولكن هنا يدوي لنا على لونطالبي. اذا هنا الدوزيام لوا اش كيقول لك؟ حتى لونطالبي راه متعلقه الا بداك طومبيراتور، يعني كيقول لك لونطالبي دون غاز بارفي نو ديبون كو دو لا طومبيراتور، راهي متعلقه الا بالطومبيراتور. مزيان. اذا هذا هو الدوزيام لوا كيقول لك بلي ما ديوش هذيك الكتابه راهي مزروبه. نشوف كيفاش كتبان هاد الكتابه العوجه، كتبان زوينه كتبان لي انا زوينه حيت كتبتي. المهم ما علينا. دوزيام لوا دوجور كيقول لك بلي لونطالبي راه متعلقه الا بالطومبيراتور. غادي نتحققوا شنو هي الفارياسيون ديال لونطالبي، هي الفارياسيون ديال بي. وهنا قلنا بلي الا كان عندي يعني هي بلس، يعني في الحقيقه هي بلس بي فوا في، ولكن نزيد هانتي نزيد ونبسطو حيت حنا كنا وصلنا لواحد ليكسبرسيون، يعني هي دي ديال كيو حيت دي هي دي ديال كيو بلس دي ديال اوميغا. هنا الا فرقناها تولي بلس هنا في فوا دي بي بلس بي فوا دي ديال في، يعني دي ديال اش اش اللي كتساوي ليا هي الا اعتبرنا واحد ترانسفورماسيون ريفيرسيبل، يعني وهنايا غتبقى لي دي كيو. بالنسبه لهنايا لاحظ معايا بلي عندي بي فوا دي في. مزيان. وهنا دي اوميغا بلس في دي ديال بي. مزيان. يعني بالنسبه لهاد دي اوميغا شنو هي موان بي اكستيريور، قلنا بلي ريفيرسيبل، يعني بي اكستيريور كتساوي بي فوا دي في، وهنا بلس في فوا دي بي بلس بي فوا دي في. بي مع دي في موان بي مع دي في مشات، يعني دي اش شنو بقات هي دي ديال كيو، وهنا بلس في فوا دي ديال بي. مزيان. هنا عندنا واحد البلان بالنسبه لهاد دي ديال كيو راه هي تان فونكسيون ديتا، وكنا لقينا بلي اش هي موان في. رجع عندك الحصه ديال لا شالور، اش هي موان في. حنا نشوف واش غتفيدنا حيت لقينا دي ديال كيو شنو هي سي بي فوا دي ديال تي بلس اش فوا دي ديال بي. مزيان. يعني هنايا الا عوضنا دي اش تولي ليا، وقلنا بلي لقينا بالنسبه لواحد الغاز بارفي اش هي موان في. اذا بالنسبه لهنا تولي سي بي دي ديال تي، وهنايا بلس اش شنو هي موان في، يعني موان في فوا دي بي، وهنا عندي بلس في فوا دي بي. مشات هادي مع هادي شنو بقات ليا دي ديال اش راه هي سي بي فوا دي ديال تي. يعني الا بغينا دلتا اش لونطالبي شنو هي سي بي فوا لانتيغرال ديال دي تي اللي هي دلتا تي. ولاحظ معايا بلي لونطالبي راه ديبون ديالاش هي ديال الطومبيراتور، متعلقه على الطومبيراتور. يعني احنا برهنا على هاد اللوا على الدوزيام لوا دوجو. اذا نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله.